आप उमरी साहब की तकरीर समाअत फरमा रहे थे। हज़रत मौलाना सलमान साहब नदवी दामत बरकातुहुम तशरीफ़ लाए हैं। 5 मिनट के लिए मेरी गुजारिश है कि वो अपनी हाज़िरी लिखवा दें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन। अम्मा बाद, साहिबल फ़दीलति वस्समाहति इमाम अल-हरम अल-मक्की शरीफ वल इख़्वत अल-फ़ुदला वल उलमा अन-नुबला वल आम्मत मिनल मुस्लिमीन, इन्ननी अस्तमीहुकुम उज़्रन أنني أريد أن أتكلم في هذه المناسبة السارة بلغة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، بلغة القرآن الكريم ولغة السنة المشرفة ولغة الجزيرة العربية. أيها الإخوة الفضلاء العرب، إن هذا الجمع الحاشد يشهد أمام الله تبارك وتعالى وأمام الناس أن الحق يعلو ولا يعلى عليه، وأن الله تبارك وتعالى عندما بعث رسوله محمدًا صلى الله عليه وسلم لم يبعث رسولاً يزكي القلوب ويعلم الناس فحسبه، بل إنما أراد أن يظهره وأن يظهر دينه على الأديان كلها. قال تعالى: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وقال تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. وقال تعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وقال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. أيها الإخوة الفضلاء، إن جمعية العلماء التي تعقد هذا الحفل التاريخي العظيم، هذه الجمعية للعلماء هي التي حررت بلاد الهند من الإنجليز. هذه الجمعية التي تنتمي إلى الإمام مجدد الألف الثاني السرهندي، وإلى الإمام ولي الله الدهلوي، وإلى الإمام أحمد بن عرفان الشهيد، وإلى الإمام محمد قاسم النانوتفي، وإلى الإمام رشيد أحمد الغنغوهي، وإلى الإمام محمود حسن الديوبندي، وإلى الإمام حسين أحمد المدني. والآن يؤم هذه الجمعية هذا الإمام محمد أرشد المدني الذي لقبناه بأمير الهند، هو أمير المسلمين في الهند. ولا بد أن يعرف هذا عند العرب وعند العجم، أن محمود حسن الديوبندي الذي يعرف بحركة المناديل الحريرية، والذي أراد أن يجمع الأفغان وأن يجمع الأتراك وأن يجمع أهل الحجاز وأن يجمع الألمان على محاربة الإنجليز، وهو الذي استطاع بمواصلة هذه الجهود في كل ميدان أن يحرر هذه البلاد. تحرير هذه البلاد تم على أيدي العلماء الذين ينتمون إلى ديوبند وينتمون إلى ندوة العلماء وينتمون إلى الإمام أحمد بن عرفان الشهيد الذي أراد أن يحرر هذه البلاد من الإنجليز. ولا بد أن يعرف أن الرسول صلى الله عليه وسلم إنما بعث ليحرر العالم أجمع. ولا بد أن نتذكر هنا بعد ذكر الخلفاء الراشدين وكبار الصحابة، نتذكر ذلك الصحابي الذي وقف أمام رستم. وأبارك للعامة والخاصة، وأكتفي في هذه المناسبة بهذه الكلمة انتماء إلى الرسول العالمي الأخير صلى الله عليه وسلم، وحبا له وتفدية له بنفوسنا وأرواحنا، وتعظيما لصحابته الميامين.